السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اخواتي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا. قبل اي حاجة لازم كلنا ندخل نصلي على الحبيب محمد عليه افضل الصلاة والسلام. عليك يا حبيبي يا شفيع يا رسول الله. ونعمل 3 حاجات. اول حاجة الاشتراك في القناة. الاشتراك في القناة يا حبايبي يا اخواتي هذا فضلا وليس امرا. وكل من يضغط على زرار الجرس يلمس الكعبة بإيده بإذن الله تعالى. ونعمل لايك ونعمل كومنت. دي قناتي، قناة أحلى الأبراج مع أمنية، ونقدم فيها علم الفلك. النهاردة توقعاتي توقعات حصرية جدا جدا جدا. النهاردة توقعاتي والقراية بتاعتي قراية خاصة لتوقعات 2022 القادم بإذن الله تعالى. مش هتلاقوا التوقعات دي على أي قناة أبراج غير قناة أحلى الأبراج مع أمنية. توقعاتي النهاردة صحيا عمليا عاطفيا دراسيا، مفاجآت كتيرة وكلام مهم، تحذيرات خطيرة وصدمات أكتر. عايزة أقول لكم الفيديو طويل شوية، بس المشكلة في الآخر هتعرف إيه الحل، هتعرفوا كل الحلول ليكم. عايزة أقول لكم المشكلة فيكم إن انتوا بتتابعوا أول الفيديو فقط، بس نهاية الفيديو بتكون تفاصيل عميقة جدا جدا عشان تعرفوا القادم إيه والمستقبل إيه. حبايبي وإخواتي حطوا اللايك وتابعوا الفيديو للآخر. توقعاتي الصحية ل2022 لحبايبي وإخواتي أنثى الأسد. عايزة أقول لكم النهاردة بإذن الله تعالى في شفاء عاجل لكل حبايبي وإخواتي مواليد برج الأسد. أنثى الأسد وذكر الأسد، عايزة أقول لكم عانيتوا كتير وتعبتوا كتير، بس القادم أحسن بإذن الله تعالى. في انتظار 2022 وخلاص ناقص شهرين على نهاية العام، نهاية المفاجآت الجميلة، نهاية 2021 والقادم 22 القادم بإذن الله تعالى. بإذن الله الشفاء من عند الله سبحانه وتعالى لكل اللي بيعانوا من مشاكل عميقة جدا صحيا. عايزة أقولك هتتخلص من مرضك، هتتخلصي من مرضك إن شاء الله بإذن الله تعالى. الفترة اللي جاية اللي بيعانوا من مرض مزمن زي السكر أو الكانسر أو كورونا أو مرض نفسي، عايزة أقول لكم الشفاء نهاية العام، نهاية العام، نهاية التعب، نهاية الصحة السيئة بإذن الله تعالى. وصحتك هتكون كويسة جدا يا برج الأسد. تاني توقعاتي، معلش يا جماعة النهاردة الفيديو طويل بس لازم نتابعه ونتابع كل كلمة أنا بقولها للآخر. حط اللايك. تاني توقعاتي من الناحية العملية، مواليد برج الأسد انت النهاردة في خلال 24 ساعة لنهاية العام بإذن الله تعالى هتروح عمل جديد. العمل الجديد ده انت كنت منتظره او انتي كنت منتظراه، عانيت كتير وتعبت كتير ودورت كتير، بس الله سبحانه وتعالى بيعوضكم بالعمل الجديد اللي هتكون شخص مثالي فيه، هتكون شخص عظيم، شخص الأول في القرار والنهي في القرارات. عايزة أقولك في وقت قليل جدا يا برج الأسد أو يا أنثى الأسد أو يا ذكر الأسد إن أنت هتوصل لترقيات في القمة، هتكون الأوائل من الشركة أو المكان اللي أنت رايحه، الشركة أو المكانة العالية أو الوظيفة العليا اللي أنت رايحها بإذن الله تعالى. في وقت قليل هتوصل لأعلى الأماكن. ده من الناحية العملية. كمان النهاردة هتكلم عن الناحية الدراسية، بقول لكم استبشروا خير وصفوا النية وتابعوا الفيديو للآخر. النهاردة من الناحية الدراسية لمواليد برج الأسد، عايزة أقولك إن في نجاح نهاية العام، في نهاية العام وبداية العام الجديد، في نجاح دائم وتحقيق أهداف وتحقيق حلم لكل مواليد برج الأسد. برج الأسد هتوصل للكليات القمة اللي انت نفسك توصل لها،
وراها، هتوصلي للهدف اللي انت عايزاه. لو انت في كلية ومنتظرة النجاح وبتقولي يا رب نجحني، الله سبحانه وتعالى هيحقق لكم اللي انتوا بتتمنوه. لو انت بتدرس او انت بتدرسي او انت في كبير وبرضه ماشي في مجال الدراسة وعايز ربنا سبحانه وتعالى يحقق لك طموحك او يحقق لك هدفك في الدراسة، عايزاك تركز جدا الفترة اللي جاية يا برج الأسد من الاتجاه الدراسي، وربنا سبحانه وتعالى هيفاجئك في تحقيق حلمك وتحقيق هدفك. كمان النهاردة هتكلم عن العاطفة النهاردة بالنسبة لأنثى الأسد متطابقة عليكي بنسبة 100%، والذكر الأسد متطابقة عليك بنسبة 100%. عايزة أقول لكم صفوا النية وتابعوا الفيديو للآخر وشوفوا التوقعات العاطفية الجميلة ليكم. بالنسبة للمتزوجين نهاية 2021 وبداية 2022 القادم هيبقى فيه صلح كبير ما بينكم انتوا الاتنين. لو انتوا بتعانوا من مشاكل ما بينكم شخصية سببها طرف ثالث، عايزة اقول لكم او علاقة ثلاثية، النهاردة بقول لكم بإذن الله تعالى هيبقى في التخلص من المشاكل، من المشاكل في 2022 القادم. وخلاص بيقول لك ناقص شهرين وبإذن الله الفرج هيجي إن شاء الله لمواليد برج الأسد. بالنسبة للسناجل، لكل سنجل والكل سنجلة، استبشروا بالخير، استبشروا بالسعادة، استبشروا بالطاقة الإيجابية من الله سبحانه وتعالى. النهاردة بإذن الله تعالى الفرحة الكبيرة، الفرحة العظيمة. عشان كده نهاية 2021 وبداية 2020 اتفاقات على ارتباط، اتفاقات على الزواج، التخلص من الخلافات العائلية، التخلص من المشاكل ما بينك وما بين الحبيب، وهيبقى فيه تفاهم جميل جدا وصلح عائلي بإذن الله تعالى، ويفك كل المشاكل اللي كانت ما بينك وما بين أهل الزوج أو أهل الخطيب إن شاء الله. بداية 2022 القادم أحسن بإذن الله تعالى. كمان النهاردة توقعاتي بالنسبة للأرامل 2022 سنة 2022 القادمة بإذن الله تعالى. بالنسبة للأرامل لكل أرمل والكل أرملة رسالتي موجهة ليكم مباشرة. رسالتي دي بتقول لكم إن شاء الله بإذن الله تعالى في اتفاقات على زواج، اتفاقات على ارتباط. الشخص اللي انت هترتبطي بيه أو هترتبط بيها شخصية مميزة جدا جدا، شخصية عظيمة، شخصية هتعوضك على اللي فات. لو انتوا واجهتوا مشاكل وخلافات سابقا بإذن الله تعالى القادم أفضل. 2022 سنة الحظ، سنة التفاؤل لكل مواليد وأنثى الأسد وذكر الأسد. كمان النهاردة هتكلم عن المطلقات، لكل مطلق والكل مطلقة رسالتي مبشرة بالخير. النهاردة في صلح كبير جدا ليكم بنسبة 100%. نهاية العام وبداية العام الجديد في رجوع المطلقات للأزواج مرة أخرى بعد مشاكل كتير وقضايا كتير ومحاكم. إن شاء الله بإذن الله تعالى بنسبة 100% المطلقات اللي معاهم أطفال هيبقى في رجوع ليهم. لو معاك طفل أو معاكي طفلين بإذن الله تعالى هيبقى في رجوع. لو انتي ما معكيش أطفال هتبقى العلاقة معقدة جدا ومش هيبقى في رجوع، بس بإذن الله تعالى هيبقى في زواج من شخص آخر. الشخص دوت هيغير لك مجرى حياتك. لو كنت بتعاني مع الطليق مشاكل كتيرة جدا، الشخص دوت هيخلصك من المشاكل، وان شاء الله هيبقى في صلح كبير ما بينكم انتوا الاتنين وفرحة وبهجة، وهيبقى في تفاهم ما بينكم بنسبة 100%. كمان النهاردة حبايبي واخواتي 2022 القادم في توافق في الأبراج كتيرة جدا جدا، والنهاردة التوافق لكل حبايبي واخواتي مواليد برج الأسد. النهاردة توقعاتي كتيرة جدا جدا. هتكلم عن السحر، هتكلم عن مين اللي عملك السحر او مين اللي حسدك، هقول لكم العين جايه لكم منين، هقول لكم الوصفه المكونه من 3 مكونات وتعملوها للتخلص من السحر خلال ساعه واحده.
النهاردة أول حاجة في التوافق ما بين الأبراج، أول برج معايا النهاردة وهو برج الأسد وبرج الأسد. تاني الأبراج برج الأسد والحوت. تالت برج معايا الأسد والقوس. رابع برج معايا الأسد والميزان. خامس برج معايا الأسد والجوزاء. دول الخمس أبراج اللي فيه توافق ما بينهم وبين أنثى الأسد أو ذكر الأسد. كمان النهاردة خمس حروف اسم الحبيب والحبيبة من اللي بيتابعوني بإذن الله تعالى. لو انت حرفك حرف الألف تبقى مميز جدا جدا جدا. لو انت حرفك حرف الطه يبقى الحظ قادم. كمان لو انت حرفك حرف العين يبقى 2022 سنة السعادة ليكم. لو حرفك بحرف الب يبقى القادم مميز ليك. لو كمان حرفك بحرف السين يبقى اللي جايلكوا أفضل، اللي جايلكوا أحسن، اللي جايلكم طاقة إيجابية جميلة جدا جدا وزواج سعيد. وألف ألف مبروك لكل المفاجآت اللي هتجيلكوا من فرحة وسعادة وزواج وارتباط. بجد بجد أنا متفائلة لكل مواليد برج الأسد، عشان كده بقول لكم استبشروا بالخير وألف ألف مبروك لكل اللي هيبقى فيه فرحة كبيرة. بداية العام الجديد، بداية العام الجديد 2022 ونهاية شهر أكتوبر بإذن الله تعالى. إلى كل اللي هيبقى فيه فرحة يكتب لي في الكومنتات الفرحة جات لي أمنية، عشان أنا هدعي لكم دعاوي كتيرة جدا بالفرحة الجميلة اللي هتبسط وتخليكم أفضل بإذن الله تعالى. كمان النهاردة هتكلم عن 3 مفاجآت جمال جدا لكل مواليد أنثى وذكر الأسد. أول حاجة وهو مال كتير جايلك في 2022 القادم بإذن الله تعالى. تاني مفاجآتي وهو في محكمة أو قضية ليكي عن شقة أو عتبة ليكي أو مشروع كنت في محل أو مكان أنت كنت بتعملي فيه وكان في قضية، وإن شاء الله بإذن الله 2022 القادم هتتخلصي من القضية دي في صفك بإذن الله تعالى. كمان تالت مفاجآتي النهاردة وهو مولود جديد هيغير مجرى حياتكم للأحسن، مجرى حياتكم للأفضل. عانيتوا كتير وتعبتوا كتير والله سبحانه وتعالى بيرزقكم بالمولود الجديد. لكل اللي كانت بتعاني من مشاكل بخصوص الخلفة اكتبي لي في الكومنتات وهقول لك حلول كتيرة جدا. وانتظري في 2022 القادمة بإذن الله تعالى مولود هيغير مجرى حياتكم. النهاردة مفاجآتي كانت لأول مرة. النهاردة يا حبايبي واخواتي عايزة اقول لكم ان انتوا محسودين جدا جدا يا انثى وذكر الحسد. عايزة اقول لكم انتوا من الابراج الاكثر سحرا. النهاردة انتوا من الابراج الاكثر حسدا. انتوا النهاردة في انفصالات كتيرة جدا ما بينكم وما بين الحبيب. النهاردة في طلاقات كتيرة جدا. النهاردة في اخذ للحقوق مواليد برج الاسد. النهاردة برج الاسد بيعاني من تعب شديد جدا جدا جدا. عايزة اقول لكم الحاجة اللي معمولة لكم دي معمولة بالفركشة وقلة العمل والطلاق والانفصال وعدم الاستقرار. عاملة لكم العمل السيدة او الشخصية اللي هتكلم عنها دلوقتي، عاملة لكم العمل ان انت ما تبقاش مستقر في حياتك، يبقى انت مش عايز تتقدم، عايزاك تكون واقف في محلك، عايزاك ما تعملش اي حاجة كويسة او اي حاجة ايجابية، عايزة حياتك تبقى كلها سلبيات وتعب ومشاكل. كمان النهاردة هقول لك 3 مكونات هتخلصك من السحر ده. بس قبل ما اقول لك السحر والحسد واقول لك السحر معمول لك في الشقة فين بالظبط، هقول لك ان انتوا لازم تتابعوا الفيديو للاخر. حبايبي واخواتي لو انت ساكن في بيت او ساكن في شقة، عايزة اقول لكم اتخلصوا من اي حاجة مكسورة، اي حاجة اتهلكت، يعني حاجة قديمة، حاجة عليها تراب كتير جدا في بيتك. لو لقيتي اي حاجة في البيت مكسورة او لقيتي اي حاجة عليها
كثير من التراب، الحاجة دي معمولة عليها السحر، الحاجة دي اللي مسببة لك الحسد، الحاجة دي اللي سحراكي انت وزوجك وموصلاكي للانفصال والمشاكل والطلاقات. حبايبي اخواتي، التخلص من الاشياء السيئة ديت جدا تخلصوا منها بسرعة عشان حياتكم تكون مميزة. كمان النهاردة هقول 3 حاجات هتخليكم تتخلصوا من السحر. أول حاجة البخور. البخور أول حاجة من الحاجات اللي تخلصكم من السحر. بخروا الشقة بتاعتكم أو البيت بتاعكم كل يوم جمعة، وشغلوا سورة البقرة. سورة البقرة بتطلع الشياطين وطلع الحسد من البيت كل يوم جمعة. تاني حاجة المية بملح. المية بملح ترشيها في أركان الشقة. تالت حاجة وهو البيضة اللي بتقشيها وبتحطي عليها مية وبتحطي عليها ملح وترشيها في أركان الشقة. ال3 حاجات دول لو عملتيها في خلال ساعة واحدة، السحر هيطلع من الشقة أو من البيت اللي انتوا ساكنين فيه. 3 مكونات بساط جدا موجودين في جميع البيوت العربية والمصرية وجميع الناس. حبايبي واخواتي، ما تستهتروش بالفيديو دوت ولازم تعملوه الطريقة دي. الطريقة سهلة وبسيطة، والنهاردة هتنهي على اللي أذينك. الشخصية اللي أذياك بيبدأ حرفها بحرف الحاء. حرف الحاء اسم السيدة المؤذية اللي عاملالك السحر، اللي أذاكي، اللي مدمرة حياتكم، اللي عايزة حياتكم كلها سواد. كمان عايزة أقولك موجودة في حياتك حاليا، ممكن تكون من الأقارب، من الصحاب، من الأصدقاء، من أهل الزوج، من أهل الأب، من أهل الأم، بس من ناحية بعيدة جدا جدا، وهي عاملالك السحر دوت لعدم الزواج، للطلاق، للانفصال، لعدم الخلفة. وهي شخصية مؤذية جدا جدا، بتبدأ حرفها بحرف الحاء. بص حواليكوا هتعرفوا مين عدوك ومين حبيبك. أتمنى القراءة بتاعتي تكون خلصت. تعملوا لي لايك وكومنت وشير، والسلام عليكم ورحمة الله.